واحد البنت زوينة بزاف، كانوا كيحماقوا على la taille تاعي الدراري. parce que ملي كنكون باغا نمشي la salle كنديهم معايا، نمشي la salle يدخل انا وتا نبغي نخرج نصيفط له message ويجي عندي نمشي معاه عادي مع صاحبي. لكن تماك راه دمرات حياتي، الناس راهم شدو فيا الهضره. بقينا كن هكا ديما عايشه حياتي، مكنتش كنديها في هضره نتاع الناس. وصلت للثامنه انا حياتي غتقلب، حتى الام تاعي غادي تقلب، ما تبقى الام تاعي معايا مزيان. الام تاعي ولات كتسبني، تعايرني بشي حوايج ما مزيانينش. راه لالا تزوجات وانتي بقيتي في الدار بايره القحبه، ما كتخليليش باش نطيح الهضره، كتخليليش ما كتخليليش شي حاجة اللي شنو غنقول، شنو غادي ندير. وقالت واحد المرة شكات ما قالت لي راكي حامله، اما الله يهديك. قالت واحد المرة لقات فيا كيفاش انا حامله، قالت لي انت راكي حامله كيفاش ما يمكنش كتقياي ولا غير ما جاتكش هادي 3 شهور. اما راه قالت لي راكي توحم، اما الله يهديك. قلت لي لا والو راكي توحم. صونيت عليه قلت لي ما راه شنو شنو شنو، قالت لي انا عاد كنكمل لي، وقال لي واش شوفي شكون اللي دارها عليك. قلت لي كيفاش انت زدت مع امه ولا؟ قلت انا راه ما حامله ما والو، شنو كتقول انت؟ قال لي لا راه امك عندها الصح، شوفي شكون اللي دارها لك، بسلامه عليك وتهلاي في راسك. قال لي انا بغيت غير نشوهك راني شوهتك. اوف تما كاين شت بزاف د الحوايج، ما لقيت حتى شي حل قدامي. قررت باش غنتاحر، انتحرت بصح نقدوني صحاب الدار، وليت عاوتاني عشت حياتي. عاوتاني بديت نتصاحب، بقيت نتصاحب ندور نسار، عاوتاني مو بقات تقول لي نفس الهضرة. واحد المرة دابزت معاها وشي، قالت لي ما عييت من المشاكل نتاعك، ديما جابت لي صداع مع خوتك مع اختك، صافي خرجي من الدار بعدينا. حيت انا منين جيت بنت يعني كانوا باغي يقتلوني، انا ما كنت عاد فكرش نتاع ماما، ما كانتش كتحملني. قلت لك بركاتي ليا، كنت باغا تقتلني ما كانتش كتحملني. جاتي غير بالسيف عليها وربي كان باغيني نعيش. كانت تعيا باش تشرب الكينات باش تطيحني، وكنتش كنطيح ليها. وحتى من الولادة نتاعي ولدتني غير في الدار، ما غاديش ديها للسبيطار باش نموت. قالت زعما الا ولدت في الدار غادي تموت، ولكن ما متش واخا ولدت في الدار. بقينا هكاك، بقيت هكاك على ديك الحياة استمر، ديما قنطانه، ديما ما كتسبني، ديما ما كاينش النهار اللي ما كنبكيش فيه، حتى من الدموع نشفو. في الليل كنبكي 3 السوايع 4 حتى كنعس وانا كنشهد ونفيق ونولي نبكي، حيت شي كتقول لهم ماشي حوايج ما تدخلوش للعقل. وما عمرها تقول هداك الشيء لبنتها. ملي كتلقى ما عندي الفلوس ولا كتقول لي وراكي كتعطي وكتشدي الفلوس، قولي الفلوس منين جاتك، اما الله يعطيك راه كانت لا ما كانتش عندك. كتقول لي قالت لي كتبيعي راسك، بشحال كتبيعي راسك؟ اما راه والله ما كندير شي حاجة. صافي قنطت مليش في الهضرة نتاع الوالدة نتاعي. وحتى من خويا قال لي كنلقى مرة اخرى عندك الفيسبوك في التليفون، قال لي غادي نجري عليك فيسبوك عباد الله، قال لي غادي نجري عليك من الدار، ما غاديش تسكني في الدار. حيت حنا عائلتنا محترمه بزاف، من هو البنت دير في التليفون دايرها بالتخبيه عليهم، عاد كيف بينتو عليهم. صافي عييت صابره. المهم صافي بقيت لهاد الحياة هكا ديما. وكان واحد الدري سميتو محمد عسكري، هو اللي كان كنعاود ليه كلشي، باقا كنعاود ليه لحد الان. ما كنتش كنبغيه، هو كان كيبغيني، انا ما كنتش كنبغيه. بقيت كنعيش مع ديك، نجلس معاه، نضحك معاه، كان هو عسكري، كان كيوريني، كان كيثيق فيا، كيصيفط لي تصاور ولا لابس العسكر، كيصور، كيدير فيديو appel vidéo، كيكون خدام ويوريني. كنت عايش انا وياه واحد الحياة واعرة بزاف، كنت كنحماق عليه، كنت كنحماق عليه، يعني ماشي كنحماق عليه كنبغيه من قلبي، يعني كنبغيه بحال خويا، ماشي كنت كنحسبو شي حاجة، لكن هو كان حاسبني شي حاجة اخرى. المهم بقينا هاد الحياة هكا ديما كنضحكو ناشطين. صافي واحد النهار جا عندي قال لي سكينه، قال لي راه انا كنبغيك وراه ما بقى ليا والو نجي لعندك، نجي للبلاد اللي كي ساكنة فيها انت ونخطبك، راه بقيت لي غير عامين نسالي stage نتاعي، حيت العسكر عندهم 5 سنين. قلت لي انا صافي تتسالي stage نتاعك واجي. صبرت معاه حتى قرب يسالي stage نتاعو، قلت له ديك نص عام وتفارقت معاه. قلت لي سمحي لي انا مبقيتش كنبغيك. قال لي سكينة عارفه. قلت لي لا سمح لي مبقيتش كنبغيك، حيت ماشي مبقيتش كنبغيك، حيت ما لقيت ما احسن منه، حيت انا كنت كندي على الزين. واحد سميتو انس هو اللي يضحك عليا، هو اللي دمر لي حياتي، هو اللي غادي ننتحر على حسابه عاوتاني، هو اللي ننتحر على حسابه، هو اللي كويت يدي كاملة، يدي النار، كندير النار في البوطه ونحط عليها يدي. ما كنتش كنحس كثرت، ما كنتش كنحس في قلبي الجرح اللي كنت مجروحة في قلبي، كنت كنجيب la lame ونضرب يدي، ما كنتش كنحس بيها، كنضرب اللحم نتاعي كنضربو، ما كنتش كنحس بيه. la lame كنت كندير فيها الثوم باش تبقى الضربة باينة، اما ننساها كنت la lame كندير فيه الثومه. كنت مكاره في بيتي، نمشي قدام الدار خصني ضروري نغطي شعري، ندرك يديا وندرك رجليا، نلبس الطوال وندرك يدي باش ما يشوفونيش خوتي، حيت الا شافوني داك هو النهار اللي غادي يدوز عندي مكفس، ما غاديش نشوف فيه الضو. هاد انس كان كيقول لي، كان كيضحك عليا كيقول لي انا غادي نخليك الحلال، عمر لي راسي بهداك الشيء، انا غادي نخطبك وانا غادي ندير، وانا هو غادي نكون راجلك المستقبلي. صافي تما كاين عمرت راسي بهاد الدرجة. جا خطبني ولد خالتي خدام في فرنسا، لاباس عليه، مشيت عندو قلت ليه راه شنو؟ قال لي ما تقبليش، قال لي غير الا قبلتيها تخسريني انا. قلت ليه عندك الصح ما غاديش نقبلو. واحد النهار حصلته مصاحب مع بنت خالتي، وما كانش كيحسب ليا بان ديك بنت خالتي، كان مصاحب معاها. بقيت دخلت عندهم المحل لقيتو كيوريها في صبابط، كيقول لها حبيبه ديالي هذا يجي معاك حسن، والام تاعها جالسة على برا، هذا كيجيها حسن. قلت ليه مزيان، شفت فيه غير شوفه. جيت للدار لقيتهم بلوكيني. انا غدا مشيت عندو المحل قلت ليه علاش بلوكيتيني؟ قال لي حيت جاو عندي جوج بنات وقالوا لي بانك انتي كنتي كتصاحبي بزاف وخلاطه وتتصاورك راهم قريبين يجيوني. ناري هذا عرف الماضي نتاعي. انا كنت متاكدة اي واحد يتصاحب معايا ويعرف الماضي نتاعي غادي يعاملني بشي طريقه ما مزياناش. صافي بقيت على ديك الحالة هكا كنصاحب وبديت نصاحب عاوتاني. قلت ايوا اللهم مشوها مشوها، يلا نزيدو نكملو هاد الشوها نتاعنا. كانوا مسميين ليا انا وصحاباتي كنعطيو، وحنا ما عمر شي واحد قاسنا في الشرف نتاعنا، غير كان طالق علينا اشاعة. انا وصاحبتي سميتها احسان، وحده احسان وحده فاطمة الزهراء، كنا مشهورين كلشي كيعرفنا. صافي بقينا على هاد الحال هكا. كليت بقيت كنهضر مع محمد، قلت ليه راه شنو؟ قال لي ستي، قال لي سكينة قال لي كيبغيك ما كتبغيش، قال لي ولا ما كيبغيكش، قال لي كتحماق عليه، قال لي مثلا انا، قال لي انا كنتسطى عليك، قال لي واش عمرك بغيتيني، عمرك حسيتي بشي حاجة من جهتي؟ شرحني بهذيك الهضرة. نط شربت الدواء عشان انتحرت. عمرنا يموت كنفكر في هذا الشيء، علاش ما متش؟ هاد الدويات كنت كنشربها انا حتى واحد ما كيشربها، غناكل السم، نشرب الماء كاع، شرب اللي شربت. كنبقى 4 السوايع 5 السوايع، والله الا كنبقى 4 السوايع 5 السوايع 6 السوايع وما كيشدنيش الحريق، حتى كنمشي للسبيطار حتى كيدقوا لي برا عاد كيشدني الحريق، حتى كيغسلوا لي المعدة نتاعي. كثرت ما كيحشيو معايا داك التيومري مني تخنق، بقيت كنتخنق. كيقول لي ما خصنيش تحركي، انا الموت فيا والبوليس واقفين حدا راسي. هذاك اخر مرة انتحر فيها كانوا جاو عندنا البوليس، حيت قالوا لهم هاد البنت ديما كتجي كتنتحر، ما يمكنش هاد البنت راه عندها شي مشكل. قلت ليه جا عندي البوليس بداو كيسولوني، قالوا لي نقول لك حاجة وحده، الماضي نتاعك حتى واحد ما غادي يعرفو، ولكن انت خصك تبقاي في الدار. قال لي ما تخرجيش. بقيت في الدار ما كنخرجش. كان انس واحد النهار قلت ليه انس راه تخطبت، قال لي مبروك عليك. قلت له كيفاش مبروك عليا، واش غادي نتخطب واحد ما كنبغيش؟ كنت قال لي مبروك عليك. قال لي شنو غندير انا نيت اولا ماما غادي تديك ليا. قلت ليه علاش كيفاش؟ قال لي انا ما هي اللي كتختارنا وبنت من العائلة ما كنديوش بنت البراني. قلت له انس في الاول كنت كتقول لي غادي نتزوج بك وغادي ندير وغادي نصنع وغادي ندير لك حياتك زوينة. قال لي كيما كيتفلاو ولاد كنتفلاش انا، مالي انا زعما بيني وبين الاولاد. قالت لي مزيان. كنت déjà دايرة علاقة مع واحد من عائلة نتاعنا، وكان كيبغيني عاوتاني، كان جا عندي قال لي سكان عاوتاني باغا نخطبك، شنو قلت ليه؟ لا سمح لي، انا كنبغي واحد اخر. صافي من قطع لي لياس اناس، واحد من العائلة جا خطبني، عمرني شفتو، عمرني عرفتو، عرفتو واش طويل ولا قصير، واش سمار ولا ابيض، ما عارفاش. موافقت، قلت لهم صافي موافقة نتزوج به. ودابا لحد الان انا وياه حنا مخطوبين، وفي شهر 12 ولا شهر 1 غادي يجي يدير العرس، وانا ما كنبغيهش، ما كنحملوش، وغادي ندير العرس غير حسب باش نرضي والديا، باش مبقاوش يقولوا سكينة بقات بايره في دارها، باش ما يهضروش الناس في عائلتنا، حيت عندنا واحد العائلة بنت توصل 17 18 خصها تتزوج، الا فات 19 20 كتبقى بايره في دار باها. اضطريت نتزوج بيه واخا ما كنبغيش، داك اللي كنبغيه ما دانيش. الدراري غير كيتفلاو، ما كاينش اللي غادي يبغيك، عمر لي عقلي بكلمه نبغيك حياتي je t'aime، الكلام نتاعو الخايب، انتي الكبيده نتاعي، انتي الريه نتاعي، كذوب كذوب نتاعهم. خلاوني عشت حياتي شحال مرة نتاع دابا عايشه بحال اللي ميته. كنفكر في الليل، ديما كنفكر في الليل في هذاك اللي مصاحبه معاه، كنفكر في محمد اللي دمرته، كنفكر في محمد اللي كان كيثيق فيا، كنفكر في انس، وكنفكر في هذيك الهضرة اللي قال لها محمد، قال لي هو انس اللي فضلتيني عليه، واش دابا شنو دار لك؟ تمنيت هذاك الدري كان ما يعرفش الماضي نتاعي ونكمل معاه حياتي، ولكن غادي يجي واحد النهار يعرف الماضي نتاعي. داكشي علاش انا باغا نتفارق معاه، كنلقى غير شي نتفارق معاه باش ما نهضرش معاه. وهذه هي قصتي. عشت شي حوايج ما عاشوهمش الناس، خارجه برا الناس كيريشوا لي باليد، اضطريت نخرج من الدار، حرصوني، بغيت ننتحر، بغيت نموت، ما خلانيش نموت، ما خلانيش نرتاح فيها. واش من حياة هادي؟ عايشه ما بين ربعة الحيطان. دابا حتى الزنقة ولات ممنوع عليا نخرج ليها. دابا رمضان الناس جالسين كيجلسوا برا وانا جالسة داخل، كنوض نشقى نخدم ونولي ندخل لداري الناس بحال شي خدامه. هذه هي البنت اللي كتمشي تعيش حياتها، لكن انا عشتها فقت بالمقلوب، ما فقتش مزيان، فقت بالمقلوب. ونستاهل هادشي اللي راه واقع لي، حيت انا في الاول لو كان درت عقلي وما تصاحبتش، ما وصلتش تصاوري، ما غنوصلش هادشي دابا اللي راني واصله دابا. كنتمنى اي دري غلطت معاه يسمح ليا، كنتمنى منهم يسمحوا ليا بزاف. ومسامحه مع ديك الهضرة اللي كانت تقول لي، بغيت غير نموت ونرتاح. يا ريت كنصيفط لربي شي ملك الموت يديني ونحيد من الدنيا، مبقيتش كنحمل نعيش. هذه هي قصة سكينة. مبقيتش كنبكي، عينيا نشفو من الدموع. شكرا بزاف، انا غير بغيت نشارك معكم قصتي، واخا عارفاكم غادي تفهموني مزيان، بغيت نشاركها معكم وصافي باش نرتاح. دابا حاليا كنمشي عند طبيب نفساني باش غادي نرتاح، كندوز طبيب نفساني. كي بغيت نعاود لكم قصتي واخا مطلوب مني ما نعاودهاش.